Bonjour, aujourd'hui je te propose la suivre de la leçon de discours direct et le discours indirect. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم سوف نقوم بتقديم تتمة الدرس السابق le discours direct et le discours indirect. الخطاب المباشر والخطاب الغير مباشر. خاصني نعرف وهي la phrase impérative. La phrase impérative اللي هي عبارة عن ordre ولا conseil، يعني اللي كنلقاو أمر هذيك راه لا فراز امبيراتيف ولا كونساي هذيك لا فراز امبيراتيف. دونك هنا في هذه الحاله ملي كتكون عندي لا فراز امبيراتيف دائما نعوض النقطتين بدو وليس بكو، دو وليس بكو. par exemple le discours direct il lui dit viens chez moi. donc il a بغينا le discours indirect il lui dit ça donne il lui dit de venir chez lui. de venir chez lui إذن ولات دو وليس كو. كذلك داك لو فيرب اللي كيكون مصرف في الامبيراتيف فكنعوضوه، يعني حتى هو كيتغير ولكن فين كيولي كنرجعوه للانفينيتيف ديالو. يعني واش vient venir tient tenir prend prendre، يعني بحال هكا لانفينيتيف. دونك لا دوزيام chose وهي لا فراز انتروغاتيف. لا فراز انتروغاتيف وهنا كنعوضوا النقطتين بسي وليس بكو وماشي بدو، كنعوضوها بسي. لكن في مجموعه من الحالات كاينين اللي ماشي دائما كيكونوا سي، ماشي دائما كتكون سي. ف par exemple ma mère me demande est-ce que tu as fait tes exercices. donc والدتي تسالني هل قمت بانجاز تمارينك. دونك الا بغينا نمشيو لو ديسكور انديريكت نحولوه فغيولي ما مير مو دوموند، يعني لا فراز انتروديكتيف كتبقى كيف ما هي سي نقطتين ولاو سي جي في مي اكزرسيس. والدتي تسالني هل قمت بانجاز تمارينك، اذا غنقولوا والدتي تسالني هل قمت انا، والدتي راه سولاتني باللي واش نجزت التمارين ديالي، اذا جي في مي اكزرسيس. دونك هذا هو التغيير اللي غيكون. لا phrase impérative la phrase interrogative وهي اللي كتكون في الاخر ديالها point d'interrogation. point d'interrogation هي علامة الاستفهام. les modifications des pronoms personnels. les modifications de pronoms personnels وهو يعني je tu. les pronoms personnels هما je tu il nous vous. il de pluriel هي il avec s. ف je دائما كنغيروها ب il ولكن ماشي ديما il، فتقدر تكون tu. tu كنعوضوها ب il ولكن ليس دائما، كنقدروا نعوضوها ب je. il كتبقى il. nous كنعوضوها ب il de pluriel، يعني il avec s ماشي دائما il avec s، فكتقدر تكون vous. nous او vous كنعوضوها ب il وكنقدر نعوضوها نغيروها ب nous. il avec s فكتبقى il avec s. par exemple il lui dit tu es là. فملي غنبغيو نديرو لو ديسكور انديريكت il lui dit que باسكو عندنا فراز ديكلاراتيف عاديه ماشي امبيراتيف وماشي انتروغاتيف باش غنديرو دو ولا سي. دونك غنديرو que il lui dit que je suis là. il lui dit que je suis là يعني je ولات tu ولات je. tu es là il lui dit tu es là. le discours indirect il lui dit que je suis là. tu ولات je. les modifications de temps. les modifications de temps وهو أن زمن الفعل يتغير ملي كنبغيو نحولو من لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت. اكيد كيتغير زمن الفعل، لكن امتى كيتغير وامتى ما كيتغيرش. دونك اول حاجه وهي الحالات اللي ما كيتغيرش فيها زمن الفعل. lorsque le verbe introducteur est présent et il n'y a pas de changement. donc le verbe introducteur هو اللي كيتحكم ليا في لا فراز الثانيه واش غيتغير داك الفعل ولا لا. دونك مثلا عندنا par exemple عندنا مثال et lui assure je suis sincère. et lui assure je suis sincère. donc je suis كاينه في البريزون.
دونك واش غتغير ولا لا؟ كنمشيو دائما لو فيرب انتروديكتور. الا كان مصرف ليا في البريزون وفي الفيتور، دونك هذاك لو فيرب جو سوي اللي في البريزون ما غيتغيرش، غيبقى البريزون. اذا il lui assure je suis sincère، دونك غتعطيني il lui assure qu'il est sincère، qu'il est sincère. دونك لو فيرب في البريزون ما تغيرش. لماذا؟ لان عندنا حنا هذاك لو فيرب دو بارول عندنا في البريزون. Par exemple, un autre exemple اللي يعني ملي كيكون عندي le verbe introducteur مصرف في الفيتور. Le professeur nous demandera êtes-vous attentif. Donc إلا بغينا نردوه نحولو le discours indirect, ça donne le professeur nous demandera. donc la phrase introductive كتبقى كيف ما هي. si علاش؟ لأن عندنا la phrase interrogative. donc غنخدمو بسي. si nous étions attentifs. nous étions attentifs كما كتشوفوا وقع l'inversion. donc كيوقع دائما l'inversion de sujet. ف vous ولات non. حنا درنا لي pronoms personnels يعني كتقدر vous تولي non. donc le professeur nous demandera nous étions attentifs. si nous étions attentifs. دونك دابا غنمشيو للحاله الثانيه وهي لو فيرب انتروديكتور او باسي. ملي كيكون عندي لو فيرب انتروديكتور او باسي فهناك ضروري خاصني نعرف الازمنه كل زمان وباش كيتغير كل زمان وباش كنغيرو. دونك كيف ما درنا في الحاله الاولى ان لو فيرب انتروديكتور ملي كيكون في البريزون ولا كيكون في الفيتور فما كيتغيرش كاع لي فيرب. اي فيرب ما كيتغيرش الزمن ديالو كيبقى في الزمن ديالو. دونك غنمشيو دابا لو فيرب انتروديكتور او باسي. لو فيرب انتروديكتور او باسي وهو ملي كيكون عندي انا هذاك لو فيرب باسي يعني لامبارفي باسي كومبوزي باسي سامبل. هذا هو باسي جامع ثلاثه. دونك شنو خاصني نعرف؟ انا خاصني نعرف باللي ان البريزون مثلا كان عندي البريزون فك دائما هذه معروفه كيولي لامبارفي. مثلا par exemple عندنا Paul affirma je vais au cinéma. donc affirma هو le verbe introducteur. le verbe introducteur فاش مصرف في الباسي. donc هذاك le verbe الاخر اللي في لو ميساج ولا في subordonné ولا في لا فراز الثانيه اللي قلنا حتى هو غيتبدل. علاش؟ حيت انا عندي le verbe introducteur au passé. donc إلا بغينا لو ديسكور انديريكت فغتولي بول افيرما غتبقى كيف ما هي كيل الي. دونك جو في ولات il allait. دونك جو تغيرت ب il و لو فيرب aller في البريزون ولا لامبارفي. دونك قلنا لو فيرب انتروديكتور باسي كيبقى كيما هو ولكن ملي كنمشي لا فراز الثانيه هذاك لو فيرب اللي عندي الا كان عندي في البريزون كنغيرو بلامبارفي. الا كان عندي لامبارفي كيبقى لامبارفي. الا كان عندي في الباسي كومبوزي كنحولو لبلوس كو بارفي. الا كان عندي او فيتور كندي الكونديسيونيل بريزون. وإلا كان عندي فيتور انتيريور كنردو كونديسيونيل باسي. فهادي راه سهله يعني خاصنا غير نعقلوا على هاد التغييرات. يعني البريزون شنو كيولي، لامبارفي شنو كيولي، باسي كومبوزي شنو كيولي. دونك قلنا لو فيرب انتروديكتور ملي كيكون عندي في الباسي فهو اللي كيتحكم ليا. الا كان عندي في الباسي فاكيد لو فيرب الثاني اللي كيكون في لا فراز الثانيه اللي ما بين لي غيومي هذيك هي لا فراز الثانيه خاصو يتغير. دونك كيف ما قلنا بريزون كيولي لامبارفي كيبقى لامبارفي. اي كاع يعني تتمه الازمنه كيف ما كتشوفوا في الكتابه.